Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. نتمنى أنكم بخير et en bonne santé. La science aujourd'hui dit le problème économique social de semestre 3. C'est la science numéro 14. Donc, pour cette science, Inch'Allah, on le chapitre dit le développement au Maroc. Déjà, dans la science précédente, l'économie marocaine, la situation actuelle de l'économie marocaine, ainsi les points forts et les points faibles ديال القصه ديال المغرب. المهم عرفتوا مجموعه ديال لي شوز كونسيرنون ليكونومي ماروكان. دابا نشوفوا واحد السيجي اللي هو تري امبورطون، اللي هو السيجي داكتواليتي كنهضروا عليه بزاف اكtuellement او ماروك، هو لو نوفو موديل دو ديفلوبمون، النموذج التنموي الجديد. المهم بالنسبه لهذا النموذج التنموي الجديد هو السيجي داكتواليتي في المغرب. يعني المغرب كما شفنا وهضرنا عطينا لي ستاتستيك ولي شيفر كونسيرن ليكونومي دي ماروك، عرفنا بان ليكونومي ماروك يعني بزاف ديال السلبيات، كاين بزاف د الحوايج اللي ماشي هما هادو، كاين بزاف ديال لي فيبليس. دونك باش نقدروا نتجنبوا هاد لي فيبليس ونطوروا الاقتصاد ديال المغرب والديفلوبمون او ماروك، دونك هنايا المغرب ادوبتا واحد النوفو موديل دو ديفلوبمون. هاد النوفو موديل دو ديفلوبمون هو نهضروا عليه مزيان ونشرح لكم موديل حيت هو كيعطينا فكره على لو ديفلوبمون au Maroc. Donc, partie juge, le nouveau modèle de développement au Maroc. Donc, أول حاجة قبل ما نهضروا على النوفو موديل دو ديفلوبمون ماروك نعرفوا سي كوا ان موديل دو ديفلوبمون. دونك ناخذ واحد البارتي 1 اللي هي سي كوا ان موديل دو ديفلوبمون. دونك التعريف ديال موديل دو ديفلوبمون، حيت تسمعوا موديل دو ديفلوبمون عرفتوا شنو هو الديفلوبمون ولكن ما عرفتوش سي كوا ان موديل دو ديفلوبمون. دونك التعريف ديالو un modèle de développement, un modèle de développement si le cadre qui définit, c'est le cadre qui définit les attentes, les attentes, les formes d'organisation، الأشكال ديال التنظيم ديال l'économie et les moyens de mise en œuvre et de mise en œuvre des options stratégiques, et les priorités les ضروريات، les priorités sur lesquelles les politiques publiques doivent se concentrer pour conduire le pays vers la réalisation de progrès. دونك هذا هو التعريف ديال ان موديل ديفلوبمون. دابا راه مازال ما هضرناش على سيكوا شنو هو نوفو موديل ديفلوبمون المغرب، شنو اللي جاب. دونك دابا اول حاجه خصنا نبداو نعرفوا سيكوا ان موديل ديفلوبمون. تعرفوا بان جميع لي بيي دو موند عندهم واحد لوبجيكتيف انهم يحققوا الديفلوبمون، والديفلوبمون ماشي شي حاجه سهله، حيت كما شفنا
ديفلوبمون شي حاجه اللي كتحتاج واحد الوقت كبير باش تكون بيي ديفلوبي. دونك ما كنقولوا ان موديل ديفلوبمون يعني الموديل ديفلوبمون هو اللي كيكونوا فيه ديك الخطه بحال قلنا ديك الطريق. الموديل ديفلوبمون هو كيعطينا الطريق كيفاش ان الدوله ممكن ان توصل للتنميه ديفلوبمون. دونك الا جينا نهضروا مزيان نشرحوا سي كوا ان موديل ديفلوبمون نلقاو بان الموديل ديفلوبمون كيكونوا فيه هو سي ان كادر واحد الاطار، يعني واحد الاطار اللي كيحدد لينا اش كيحدد لينا لي زاتونت الانتظارات ديالنا، شنو بغينا حنا نديرو، شنو بغينا نوصلوا، لي زاتونت ديالنا شنو كننتظروا، شنو بغينا نكونوا. يعني لي زاتونت ديال المغرب واحد لو بيي بغا تكون عنده ايكونومي اللي هو تري فورت، بغا ينقص لو شوماج، بغا لو نيفو دو في دي زابيتون يطلع، تكون عنده سونتي السيكتور ديال السونتي يكون احسن الاحوال، ليديكاسيون، لونسينمون سوبيريور، ريشيرش ديفلوبمون، بزاف د القطاعات. دونك هو كيحدد لنا لي زاتونت ديالنا في البلاد، لي فورم دورغانيزاسيون يعني كيفاش الاشكال ديال التنظيم، يعني لي ديفيرون دومين، ليكونومي، ليديكاسيون، سونتي، بزاف ديال لي سيكتور كيفاش خاص لورغانيزاسيون ديالهم تكون والتنظيم ديالهم، اي اوسي لي مويان دو ميل اون اوفر، يعني لي مويان اللي خصنا نستعملو بوغ لي زوبسيون استراتيجيك. يعني حنا كبيي عندنا واحد استراتيجي، يعني عندنا في الموديل ديفلوبمون راه كيكونوا فيه لي استراتيجي، شنو هما الاستراتيجيات ديال الدوله، وكما شفنا الاستراتيجي شي حاجه اللي كتكون ا لون تيرم. دونك شنو هما لي استراتيجي اللي كيكون فيه لي مويان اللي خصنا نستعملو باش نقدروا نوصلوا لهاد لي زاتونز ديالنا، ولا لي استراتيجي اللي نديرو لي مويان اللي خاصهم باش نحققوا لي استراتيجي ديالنا. اي اوسي لي بريوريتي يعني الاولويات، الاولويات سيغ لي كاين لي بوليتيك بيبليك، الاولويات اللي خاص السياسات العموميه لي بوليتيك بيبليك، السياسات ديال الدوله، السياسات العموميه خاصها تكونسونطرا شنو هما لي هاد لي بريوريتي اللي خاص السياسات العموميه ديال الدوله تعطيهم اهميه كبيره باش نقدروا نحققوا لا رياليزاسيون دو بروغي، يعني نحققوا التطور والتنميه ديال البلاد. يعني بعباره اخرى باش تفهموا ان لو موديل دو ديفلوبمون واحد الاطار اللي كيكون فيه واحد الاطار اللي كيعطينا الانتظارات، كيعطينا الاستراتيجي اللي خصها تتبع البلاد، الاشكال ديال التنظيم اللي خصنا نديرو، ولي مويان اللي خصنا نستعملو، وحتى الاولويات اللي خاصها تعطيها للدوله باش نقدروا نحققوا واحد الديفلوبمون. دونك هذا هو دونك بالنسبه لهذا لو موديل دو ديفلوبمون داخل كتشوفوا ليطار ديال لي بوليتيك بيبليك. دون سو كادر انا كنهضروا على لي بوليتيك ايكونوميك، كنعرفوا بان لي بوليتيك ايكونوميك هو داك لونسومبل دي زانترفونسيون اللي كدير الدوله باش تحقق لي زوبجيكتيف ديالها. البوليتيك ايكونوميك كنلقاو بوليتيك دو كورتير اللي هي البوليتيك كونجونكتوريل اللي فيها بوليتيك مونيتير، بوليتيك فيسكال وبوليتيك بيدجيتير، وكاين بوليتيك ستركتوريل، يعني ان هذا الموديل ديفلوبمون داخل في الاطار ديال البوليتيك ستركتوريل حيت كيكونوا فيه لي استراتيجي، وهاد لي استراتيجي وهاد لي زاتونت يعني خصنا وقت كبير باش نقدروا نوصلهم. دونك هذا هو لو نوفو، هذا هو لو موديل دو ديفلوبمون. نشوفوا دابا دوزيام بوين اللي غنهضروا عليه دابا هنايا هو لي زوبجيكتيف، لي زوبجيكتيف دو نوفو موديل de développement au Maroc. C'est quoi l'objectif d'elle? Pourquoi le Maroc a adopté un nouveau modèle de développement? Yes. Donc, dans ce cadre, en novembre 2019, Sa Majesté le Roi Mohammed VI a mis en place la commission spéciale sur le modèle de développement. Donc la chronologie ديال الأحداث، donc novembre 2019, donc création de la commission spéciale sur
le modèle de développement par Sa Majesté le roi. دونك كرونولوجيا ديال الاحداث في 2019 الملك هو اللي خلق كريا واحد الكوميسيون لجنه الاختصاص ديالها هو انها دير نوفو موديل ديفلوبمون دي ماروك. دونك cette commission, la commission spéciale sur le mode de développement, est présidée, le président est présidé par Monsieur Chakib Ben Moussa. Chakib Ben Moussa, le roi, l'actuel ministre de l'éducation, التربية الوطنية وديال لونسيمون بريمير التعليم الاولي والسبور، هو الوزير ديال التعليم في المغرب الحالي. دونك مسيو شاكيب بن موسى هو الرئيس ديال هذه اللجنه هذه. دونك مسيو شاكيب بن موسى كانوا معاه دي ممبر اخرين في الكوميسيون ديالو، يعني كان بزاف ديال لي ممبر فيهم دي زيكسبير في بليزيور دومين، دي زيكسبير متخصصين في الديفلوبمون، في لا كرواسونس، في ليكونومي، في السوسياليزم، في بزاف د الحوايج، في السونتي، في ليديكاسيون. يعني لقاو الهدف ديالها هو لقاو الحلول للمشاكل اللي كيعاني منهم المغرب او نيفو دو ديفلوبمون. داكوغ. دونك هاد لا كوميسيون سبيسيال سور لو موديل دو ديفلوبمون لوبجيكتيف ديالها هو انها تقاد واحد نوفو موديل دو ديفلوبمون، تقاد واحد الرابور فيه لو نوفو موديل دو ديفلوبمون. يعني هذا الرابور غيتعتبر هو هذاك لو موديل اللي غيخدم به المغرب وباش يعوض هذاك لو موديل اللي كان من قبل. دونك لي زوبجيكتيف، شنو هما لي زوبجيكتيف ديال هذا الموديل هذا؟ اوبجيكتيف. دونك اول حاجه، اول اوبجيكتيف هو satisfaire les demandes présentes et les besoins croissants des citoyens. يعني اول حاجه لوبجيكتيف ديالو هو هذا النوفو موديل ديفلوبمون. علاش غيدار؟ باش نقدروا اننا نلبيو الحاجيات ولا الطلبات الحاليه والحاجيات المتزايده ديال السكان ديال المغرب، لان السكان ديال المغرب ماشي كيتزادوا، راه كيكون عندهم حاجيات، بغاو الصحه، بغاو التعليم، بغاو بزاف ديال لي شوز، بغاو الاستهلاك، بغاو بزاف. دونك هنا كاين زياده ديال لي بوزوان ديالهم. دونك هذا النوفو موديل ديفلوبمون هو يعطينا كيفاش نقدروا اننا نساتيسفيو لي بوزوان ديال هاد لي سيتويان او ماروك، لي بوزوان اكطويل وحتى لي بوزوان فيتور. aussi deuxième objectif هو réduire les disparités catégorielles. réduire les disparités catégorielles. الهدف ديالو يقلص لنا داك التباين ولا داك الاختلاف في لي سيكتور. يعني كنلقاو مثلا في المغرب كاينه واحد لي زينيغاليتي بعباره اخرى، لي ديسباريتي كاتيغوريال، يعني بحال ملي قلنا هذوك لي زينيغاليتي، داك التفاوت اللي كاين في ليكونومي ماروكان. يعني واحد التفاوت بين لي كاتيغوري، ولا تلقاو مثلا في بين القطاعات، يعني كنلقاو واحد القطاع مهمين واحد القطاع غير مهمين. دونك لا ديسباريتي كاتيغوريال. اي دونك قلنا réduire la disparité catégorielle. les écarts حتى نفس المعنى، écart تفاوت territorial. les écarts territoriaux يعني بين المناطق، كاين واحد التفاوت بين المناطق. كنلقى مثلا لي ريجيون
لي ريجيون ديال كازابلانكا، لي ريجيون ديال مراكش، ديال الغابة، ديال طنجة، شادين كلشي، شادين تيقولك المغرب النافع، وكاين المغرب غير النافع، يعني واحد الجهات الاخرين ما عندهم والو. دونك كاين ايكار تيريتوريو و ديسباريتي كاتيغوريال. اي كنا réduire les disparités catégorielles et les écarts territoriaux et la réalisation de la justice sociale. يعني نحققوا العدالة الاجتماعية. هذا المصطلح ديال العدالة الاجتماعية عنده معنى كبير. العدالة الاجتماعية يعني يكون العدل في المجتمع، يعني ماشي تفهموا العدالة المجتمعية من لا كوتي ديال لا لوا والحقوق وداك الشيء، يعني يكون التساوي في كل شيء، يعني يكون واحد لا ريبارتيسيون ايكيتابل دي ريسورس، واحد التوزيع عادل للثروات، يعني ما يكونش داك التفاوت الطبقي، ما يكونش هذاك لي زيكار تيريتوريو، ما يكونوش هذيك لي ديسباريتي كاتيغوريال. المهم هو الهدف ديالنا هو نحققوا واحد لا جوستيس سوسيال. دونك بليس داكشي اللي هضرنا عليه، هذوك لي فيبليس، يعني بور ايفيتي لي فيبليس ديال ليكونومي ماروكان. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف ديال هاد لو موديل، هاد لو نوفو موديل دو ديفلوبمون. دابا نهضروا على لو رابور de la commission spéciale sur le modèle de développement. نهضروا دابا على لو رابور ديالهم، يعني الرابور ديالهم يعني نوفو موديل دو ديفلوبمون. دونك نهضروا دابا على لو رابور ديالهم، حيت لو رابور ديالهم هو اللي فيه داك نوفو موديل دو ديفلوبمون. شنو فيه؟ شنو داكشي اللي ادوبتي المغرب. دونك نورمالمون كان هاد لو رابور ديال هاد لا كوميسيون سبيسيال سيغ لو موديل دو ديفلوبمون، لو رابور ديالهم خصو يخرج في 2020، حيت اللجنه تكريات في 2019. نورمالمون خصها كان هذا لو رابور يخرج 2020، ولكن بسبب ديال كورونا، الازمه ديال كورونا عطلاتهم. الازمه ديال كورونا عطلاتهم علاش؟ لان كورونا سببت لنا بزاف ديال المشاكل. هما قالوا حتى نشوفوا التاثير ديال كورونا على المغرب، يعني جميع القطاعات ديال المغرب ديفلوبمون او ماروك، عاد نقدروا نديروا واحد لو رابور اللي داخله فيه كورونا. حيت لو كان باغ اكزومبل داروا رابور قبل ما يشوفوا النتائج السلبيه ديال كورونا، لو كان هذا الرابور ديالهم ما غاديش يكون ناجح. علاش؟ حيت ما داخلش فيه واحد بزاف د الحوايج، واحد الحاجه اللي كتضر التنميه في المغرب، اللي هي البانديمي ديال كوفيد 19، الجائحه ديال كورونا. دونك هاد الرابور ديالهم تبيبليا خرج في شهر ابريل 2021 هاد العام هذا. دونك هاد لو رابور ديال الكوميسيون سبيسيال ديال الموديل دو ديفلوبمون او ماروك كيتقسم 3 زاكس. هاد الرابور الا جينا نشوفوا الرابور ديالهم، rapport de commission spéciale sur modèle de développement. هذا غير abréviation commission spéciale sur le modèle de développement، يعني داك nouveau modèle de développement في كيتقسم 3 axes. كاين axe 1 axe 2 و axe 3. axe 1 هو كانوا فيه دياغنوستيك، داروا واحد دياغنوستيك يعني تشخيص، دياغنوستيك دو ديفلوبمون او ماروك. داروا واحد دياغنوستيك ديال الوضعيه ديال الديفلوبمون او ماروك، يعني ديال الموديل اون فيغور، يعني الموديل اللي كان حاليا ولا اللي كان قبل، حيت دابا ادوبت هذا الجديد. دونك دياغنوستيك دو ديفلوبمون او ماروك يعني التشخيص. نهضروا على السلبيات اللي كيعاني منها الديفلوبمون او ماروك. لاكس الثاني كانوا فيه لي استراتيجي اي لي زاتونت، les stratégies et les attentes à l'horizon
de 2035. يعني الاستراتيجيه ديال المغرب ولي زاتونت ديالو من 2035. يعني شنو هما لي زوبجيكتيف بعباره اخرى، شنو بغينا نوصلوا. عكس جوج يعني شنو بغينا نوصلوا. كاين فيه اكس 3 فيه les moyens et les capacités pour réaliser les objectifs. اكس 3 نهضروا فيه على لي مويان، يعني شنو عن خصنا لي مويان اللي خصنا لي كاباسيتي اللي خصنا باش نقدروا نوصلوا لي زوبجيكتيف ديالنا. دونك هكا هذا هو نوفو موديل ديفلوبمون، هادشي اللي فيه. دونك دابا غنشرح لكم داكشي اون بغيف باش ما نتعمقوش، حيت هادشي اللي نتعمقوا فيه راه شي حاجه كبيره. المهم تعرفوا دي زيدي، حيت سيرتو لي زيتيديو اللي كيكون عندهم ليكزامان سو فورم دو ديسيرتاسيون يقدر البروف يعطيكم سيجي على ديفلوبمون او ماغ وكتبوا عليه. دونك ضروري خصكم تعرفوا هادشي وتفهموه. دونك غنبداو بالاكس الاول. دونك ناخذ واحد بتيت 1 اللي هو اكس 1 diagnostic de développement au Maroc. Donc هنايا كنهضروا على الموديل précédent، يعني في حساب الموديل précédent. يعني دي ديفايونس، نهضروا على لي ديفايونس ديالو. دونك هنا البروميير اكس est un diagnostic، يعني كنقول لكم دياغنوستيك يعني كيهضر على لي كوز دو ديفايونس كتعني الفشل. لي كوز دو ديفايونس du modèle précédent، الموديل السابق. شنو هما الاسباب ديال الفشل ديالو. دونك هنا بلا ما نكثروا الهضره، المهم نعطيكم الاسباب اللي داروهم هما على شكل عوارض ولا نجمات. اول حاجه، اول سبب ديال الفشل علاش المغرب ما وصلش لو ديفلوبمون هو مونك دو كويرونس، داك التماسك، لو مونك دو كويرونس فيرتيكال. نهضروا على الكويرونس فيرتيكال entre la vision de développement et les politiques publiques et les politiques annoncées. هذا السبب خطير هو اللي كيخلي المغرب ما كيوصلش للديفلوبمون، ما كيحقق حتى لا كرواسونس ايكونوميك مزيان. علاش؟ لان كاين واحد لا مونك دو كويرونس فيرتيكال، يعني ما كاينش واحد لا كويرونس، ما كاينش واحد التفاهم. يعني كنلقاو عباره اخرى هذا المصطلح ديال الكويرونس فيرتيكال قدو ما تفهموش هكا ترجمه حرفيه. نقولوا لا كويرونس فيرتيكال، لا مونك دو لا كويرونس فيرتيكال entre la vision de développement et les politiques annoncées. حيت كتعرفوا دابا اي بيي باش توصل للديفلوبمون كيكون عندها فيزيون، نظره فيزيون. كنقولوا مثلا في المغرب en 2025 هذا غير اكزامبل، بغينا مثلا يكون ريديكسيون دو شوماج دو مثلا 8%، نقصوا الشوماج ب8%. يعني باغ اكزومبل بغينا نطلعوا مثلا لي بي بي ديال المغرب كرواسونس دو 8%. هادو سو سون دي زوبجيكتيف دي فيزيون، ولكن باش تحقق هاد لي فيزيون خاصك دي بوليتيك بيبليك. يعني خاصنا دي بوليتيك، يعني دي استراتيجي. دونك الا جينا نشوفو كنلقاو ان الدوله كدير لي بوليتيك وكدير لي فيزيون، كتقول لك ها شنو بغينا نوصلو، ولكن كتقول لك ها بوليتيك رقم 1، ها بوليتيك رقم 2، ها بوليتيك رقم 3. يعني ما كايناش واحد لا كويرونس
فيرتيكال. يعني كنلقاو ان هاد البوليتيك اللي انونسي راه ما غاديش تمكننا ان نوصلوا لهذا الشيء، امبوسيبل. حتى هاد البوليتيك ما غاديش تمكننا نوصلوا لهذا الشيء، حتى هاد البوليتيك ما غاديش تمكننا. يعني ما كاينش واحد لا كوهيرونس، يعني ما كاينش واحد التجانس. كيعطوا دي فيزيون وكيعطي دي بوليتيك، ولكن هادوك لي بوليتيك انونسي راه ne permet pas atteindre هاد لوبجيكتيف هذا، ولا اتاندر هاد الريزلتا هادي، ما يمكنش توصلها. يعني كاين واحد المونك دو كوهيرونس. بحال شي ايتيديون دابا اللي كيقول لك انا بغيت نفاليدي اس 3، هو مثلا عنده خمسه عنده سته ديال لي موديل، عنده موديل واحد، عنده موديل جوج، موديل ثلاثه، موديل ربعه، موديل خمسه، موديل سته. هذا هو لوبجيكتيف ديالو، فاليداسيون افيك مونسيون. تيقول لك انا بغيت نجيب 16. شنو دار؟ ها هو لي بوليتيك اللي دار، هو دار واحد استراتيجي كيخدم بها. الاستراتيجي ديالو هو انا ركز مثلا غير على ليكونومي مونيتير، وركز على الكونطابيليتي اناليتيك. هاد جوج موديلات هو اللي كيقراهم، لي زوطخ نيغليجيهم. هذه هي البوليتيك اللي دار، الاستراتيجي اللي دار، هذه الاستراتيجي ديالو. ولكن هنا راه كاين واحد سميتو واش هاد الاستراتيجي اللي دار انه يبريباري غير جوج موديلات ويخلي الاخرين غادي يمكنوا انه فاليدي بمونسيون افيك 16؟ لا ما يمكنش، حيت واخا يجيب هادو فيهم 20 هادو راه هادو يجي فيهم غير سميتو هادو يطيحوا ليه النقطه. يعني ما دارش واحد البوليتيك ولا واحد استراتيجي اللي غتمكنوا انه يوصل لهاد لوبجيكتيف هادي. دونك هنا كنقولوا مونك دو كوهيرونس فيرتيكال. يعني ان في المغرب المشكل دابا هو انه هادوك لي بوليتيك اللي كدير الدوله ما تتمكناش اننا نوصلوا ديك لي فيزيون اللي بغينا. داكوغ، هذا اول كوز دو ديفايونس. aussi كاين عندنا مشكل اخر هو concerne la lenteur de la transformation structurelle de l'économie. نرجعو تاني لي بوليتيك ستركتوريل. ديجا قريتو في الماكرو ايكونومي في الاس 2 على لا بوليتيك ايكونوميك. كاينه لا بوليتيك ستركتوريل اللي كتكون لون تيرم، كتعيش واحد المده طويله، ولا بوليتيك ستركتوريل هي كتكون دي ترانسفورماسيون، يعني كنديرو دي ترانسفورماسيون او نيفو دو ستركتور دو ليكونومي. يعني كنغيرو من ليكونومي اللي كي بازي sur l'agriculture لواحد ليكونومي كي بازي sur مثلا لاندستري باغ اكزومبل. يعني هاد لا ترانسفورماسيون المغرب كيقول لك حنا بغينا نوليو دوله صناعيه من 2025 ل 2026، بغينا نكونوا دوله اللي نتخلاو على الهيمنه ديال القطاع الفلاحي على البي اي بي او ماروك، يولوا صناعات يولوا داكشي. دونك هادي دو ترانسفورماسيون ستركتورال داكوغ. ولكن هاد لي ترانسفورماسيون دي ستركتوري كاين واحد لونتور، البطء. حنا كنقولوا مثلا 2022 بغينا نوصلوا 20 مليون سائح، وهاد الاستراتيجي ولا هاد البوليتيك ستركتورال دارها المغرب من 2015 ولا 2014. حنا دابا وصلنا ل 2019، هادشي قبل كورونا. 2019 قال لك بان العدد قليل، يعني صعيب اننا نوصلوا لهاد هادشي اللي بغينا. داكشي علاش قلنا كاين واحد مونك دو كوهيرونس. ها شنو بغينا وشنو داكشي اللي كنديرو ما كيمكنناش. دونك لا لونتور دو ترانسفورماسيون ستركتورال ديال ليكونومي، صعيب ان ليكونومي ديال المغرب يتبدل. علاش؟ لان كاينين بزاف ديال الاسباب. شنو هما الاسباب اللي كيخلو ليكونومي دي ماروك لا ترانسفورماسيون ديال ستركتورال ديال ليكونومي المغرب كتكون ثقيله؟ اول حاجه ليكو الفي، يعني التكاليف. ليكو الفي دي فاكتور دو برودكسيون، فاكتور كابيتال و فاكتور ترافاي و لي ماتيير بروميير. داكشي كاين اوسي مشكل ديال لا فيبل couverture sur des nouveaux acteurs innovants et compétitifs.
يعني كاين واحد لا فيبل كوفرتور يعني au niveau de l'économie marocaine les entreprises marocaines ماشي دي زونتربريز اللي هما انوفون وهما كومبيتيتيف ما كينافسوش حتى ليكونومي ماروكان ني با كومبيتيتيف هادشي كيشكل مشكله وكيخلي الترانسفورماسيون ستركتورال ديال المغرب ثقيله بزاف داكوغ aussi parmi les causes de défaillance ديال الموديل بريسيدون اللي هي لي كاباسيتي مشكل خطير اخر لي كاباسيتي limitées les capacités limitées du secteur public à concevoir et mettre en œuvre des services publics accessibles et de qualité dans le domaine dans les domaines essentiels à la vie quotidienne des citoyens. تاني هذا مشكل صعيب شويه يعني ان السيكتور بيبليك او ماروك القطاع العام ديال الدوله حيت حنا في المغرب كنتسناو الدوله كلشي كنتسناو الدوله هي اللي تبني الشوارع الدوله هي اللي تبني السبيطارات الدوله هي اللي تخدمنا الدوله هي اللي تقرينا الدوله هي تداوينا حنا كلشي كنعولو غير على الدوله في اي حاجه دونك هادوك لي كاباسيتي القدره اللي عند السيكتور بيبليك المتمثل في الدوله باش انه يوفر لهاد لي سيتويان خدمات عموميه اللي كتكون اكسيسيبل يعني متاحه للجميع اي دو كاليتي الكاباسيتي للدوله ليميت قليله يعني ان الدوله ما كتقدرش انها توفر للسيتويان المغاربه توفر لهم خدمات اجتماعيه خدمات عامه اللي كتكون دو كاليتي بجوده كبيره واللي كتكون متوفره للجميع ناخذوا باغ اكزومبل غير الصحه قطاع الصحه راه قطاع الصحه مضرر بزاف في المغرب يعني راه كاين شي مناطق في المغرب اللي راه حتى سبيطار ما عندهمش ما كاينش الطب ما كاينش اللي كيمشي شي واحد مريض المستعجلات ما كيلقاش الطبيب يقول لك الطبيب ما كاينش ما عندهمش لا كاليتي واخا كتلقى ما كاينش لا كاليتي كتمشي كيقول لك مالك كيشوفك كيعطيك الدواء ويقول لك سير يعني ما كاينش لا كاليتي يعني ان الدوله القدره ديالها محدوده باش توفر للشعب واحد الخدمات اللي كتكون بالكاليتي وكتكون متوفره للجميع دونك هذا مشكل كبير حتى هو هادشي راه كتسمعوا ديما وكتعرفوا به دونك اي اونفان ديرنيير كوز دي ديفايونس اللي هو قالك بان كاين ان sentiment d'insécurité judiciaire et d'imprévisibilité qui limite les initiatives دونك هذا مشكل خطير جدا كيأثر دابا حنا كنهضروا على الاسباب اللي كيخلوا الديفلوبمون حيت حنا ما كنهضروا على الديفلوبمون ما كنهضروش بالضبط غير على ليكونومي بصح ليكونومي راه هو اللي كيخلي الديفلوبمون ولكن
لي ديفلوبمون هو راه شونجمون ستركتورال في جميع القطاعات. دونك ان سونتيمون دانسيكوريتي جوديسيير، يعني المغاربه عندنا واحد الاحساس اللي ما مرتاحيش للقضاء، كلشي يقول لك انا ما مرتاحش للقضاء، يعني ما كاينش واحد الارتياح، ما كنرتاحوش للقضاء وما كنثيقوش في القضاء. تيقول لك لا ما كنثيقوش في القضاء ديالنا، يعني كاين واحد السونتيمون ديال انسيكوريتي جوديسيير اي دامبريفيزيبيليتي كي ليميت لي زينيسياتيف المبادرات. لامبريفيزيبيليتي يعني ما كنقدروش اننا نتوقعوا شنو غيكون من القدام. تيقول لك انا عندي واحد الانيسياتيف، واحد مبادره بدير مثلا مبادره بتكري واحد لونتربريز، دونك انت كاين عندك واحد السونتيمون دانسيرتيتود ديال الشك، يعني ما كتثقش، كتقول تقدر ما نربحش، تقدر ما نديرش، تقدر تجي الدوله توقفني، تقدر تجيني شي حاجه اللي توقفك، واحد ليفينمون. دونك هذه كنقولوا لا بريفيزيبيليتي، يعني ما كنقدوش نتوقعوا شنو من القدام. هادشي كيليميتي لي زينيسياتيف في المغرب. دونك هادو هما لي كوز دو ديفايونس ديال الديفلوبمون او ماروك. الاسباب علاش كيخلوا الديفلوبمون المغرب كيخلوه ان بيي سو ديفلوبي، يعني ماشي دوله متقدمه، ماشي دوله اللي فيها التنميه مزيانه. داكوغ، زائد داكشي اللي شفنا ديال ليكونومي، الشوماج، ماشي لانفلاسيون، الشوماج، لا كرواسونس فيبل، ديفيسيت بيدجيتير اكسيتيرا. ولكن هادشي ما كندخلوش حنا في الديفلوبمون، حيت الديفلوبمون كنهضروا en général على جميع لي سيكتور. دونك on s'arrête ici pour la séance d'aujourd'hui. دونك بقاو لينا اكس جوج و اكس 3 ان شاء الله. على السيونس الجايه نهضر لكم عليه. دونك او revoir، جيسبر انكم استفدتوا والسلام عليكم.